ها هو. السلام عليكم. الكبده ديال البقري بشحال دايرة؟ 3600، 3400. اجيو تشوفوا معايا شحال دايرة في الصين. الثمن باش نشريوه ما غاديش تخيلوه. حنا دابا غاديين عند الكزار، هاد المدينة فيها المسلمين، مدينة ايو. غادي نمشيو دابا ناخذوا الكبده عند الكزار. السلام عليكم. هذا هو الكزار ديالنا، ها هو غادي يجبد لنا الكبده دابا من الثلاجة. وان حنا غادي نشوفوا الميزان. Okay, 22. ها هي ب 22 RMB، تقريبا كيلو و100. غادي نخلصوه دابا Alipay. كامل الكيلو؟ 20. 20. كما سمعتوا 20 الكيلو. شفتوا ما غاديش تيقوا الاثمنه كما ما تيقتهمش انا المرة الاولى. الكبده ديال البقري تقريبا ب 20 RMB، 28 درهم مغربية. بالنسبة للدجاج صدر ولا فخذ 19 RMB الكيلو، تقريبا شي 25 درهم الكيلو. وكلوا حتى تشبعوا، بالخصوص في هذه المدينة هذه الجميلة، مدينة التجارة، مدينة ايو. كاين بزاف ديال المسلمين، مدينة المسلمين تقريبا 200 الف مسلم، مقارنة مع المدن الاخرى. هذا مكان، ومع السلامة.